جديد. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا كونسيرنون الضوء. اليوم ان شاء الله نشوفوا واحد البارتي جديده ديال السومي كونديكتور. كنا درنا فيما سبق السومي كونديكتور تيب 1، دابا نديرو السومي كونديكتور تيب بي. تبعوا معايا مزيان وغنمشيو دقه بدقه باش حتى هو نفهموا كيف ما فهمنا السومي كونديكتور تيب 1. الوغ على بركه الله. Toujours le chapitre de la diode, la jonction. D'abord, on va les semi-conducteurs type P. Un semi-conducteur type P. كنا قلنا كناخذ دي زاتوم اللي هما تري فالون، ندوبيو دي زاتوم اللي هما تري فالون، يعني كناخذ واحد لاطوم ديال البور، داكوغ، كناخذ واحد لاطوم ديال البور عنده واحد 3 الكترون، عنده واحد بنويو، وعنده واحد 3 الكترون دورادين نيا كوش، عنده الكترون هنايا، الكترون هنايا، اي فوالا، الكترون، عنده 3 الكترون بيريفيريك، فوالا، 3 الكترون بيريفيريك. Dans la couche de valence. Voilà. Voilà. هاد لاطوم هادي هي لاطوم ديال البور، كنا ديسكيتينا هادشي شحال هادي، وفي لاطوم ديال البور، ديال بي اف. داكوغ. لاطوم ديال البور كيف ما كتعرفوا الدراري كدير 3 ديال ليزون، على اساس عندي 3 الكترون. يعني غادير ليزون هنا وغادير ليزون هنا وغادير ليزون هنا، فوالا. دونك عندها 3 ليزون. دونك لا فورم ديالها كيكون بحال ملي كندوبي بها بحال كندوبي بغيت تقول لك بواحد تريونغل، تريونغل بحال هكا، داكوغ. هذا هو، داكوغ. كاين الكترون هنا وكاين الكترون هنا وكاين الكترون هنا، دونك هذا غيدير ليزون هذا ليزون هذا، انسي سويت حنا غنشوفو، داكوغ. دابا غناخدو واحد الكريستال، داكوغ، غناخدو واحد الكريستال على ليطا نورمال او بيان على ليطا اوفيرت، ناخدو واحد الكريستال. Voilà, cristal. Bien, silicium, bien sûr, semi-conducteur silicium. Donc, à la température normale, bien sûr, à la température 0 K. Voilà, à la température normale, ou bien absolue. D'abord, on a le cristal ديالنا كنا ندير هذا الشكل. فيه silicium, voilà. كنا شفنا هادشي الدراري، هنا سيليسيوم، فوالا. هنا غندير هاديك لاطوم ديال البور اللي هي سو فورم دو تريونغل، شوف معايا مزيان، ندير ديك لاطوم ديال البور، ها هي، داكوغ، عندها واحد الشكل ديال المثلث، داكوغ. هنايا غدير لي هنايا ليزون، دونك عندها واحد الالكترون هنايا غادير فيه ليزون، الكترون هنا غادير فيه ليزون، والكترون هنا غادير فيه ليزون، صافي وسالات لي زالكترون ديالها، على حقاش حيت هي عندها غير 3 الكترون دون لا كوش دو فالونس. دونك اش بقى هنايا؟ هاد السيليسيوم دارت مع ليزون، وهاد السيليسيوم دارت ليزون، وهادي دارت ليزون، ولكن هادي مدارتش ليزون، حيت هي كدير ليزون مع نورمالمون خاصها ديرها مع 4 اطوم ديال السيليسيوم، ولكن كيف ما كتشوف معايا هنا ما دارتهاش مع لاطوم اللي فوق منها، يعني لاطوم اللي فوق منها بقات بلا ليزون. شوف معايا مزيان، تبع معايا الله يبارك. هنا عندي واحد تخو، هنايا في البلاصه ديال هنايا سميتو عندي تخو، علاش؟ حيت ما كاين حتى شي الكترون، دونك هادي عندها الالكترون ديالها السيليسيوم، وهذيك عندها تخو. صافا عليكم شي فوالا وهذا. دونك هنا كيف ما قلت لكم كاينه تخو، على حقاش حيت ما كاينش الالكترون، دونك كاين بلاص فيد، داكوغ. وهذه عندها الالكترون ديالها، ما غادير فيه ليزون، ولكن بحال بغيت تقول ما لاقياش مع من، داكوغ، ما لاقياش مع من ندير ليزون هذا مع ديك الالكترون ديالها. الوغ هادي اليطا نورمال، دونك هادي لاطوم ديال البور، وهادي اليطا نورمال كيف ما كتشوفوا، اليطا نورمال، فوالا، على تمبيراتور ابسولي. دابا غنشوفوا اش غيوقع في لا تمبيراتور امبيونس، فاش غادي نرفع درجه الحراره غنشوفوا اش غيوقع. شوف معايا مزيان، على تمبيراتور اوردينير ا تي امبيونس égale à 300 K. D'accord, ou bien ordinaire, qui est ordinaire.
غيبقى ليا كيف ما قلت لكم الدراري لاجيتاسيون ديال لي موليكول. دونك لي موليكول غادي يبداو بحال لي موليكول غادي يبداو يتحركوا. دونك لي موليكول فاش غيبداو يتحركوا بحال احنا نشوفوا يعني كيوقع لي واحد الكاس ديال لي ليزون كيف ما شفنا. دونك هذا هو الكريستال ديالي داكور. هو الكريستال ديالي. دونك انا عندي اتوم دو سيليسيوم اتوم دو سيليسيوم اتوم دو سيليسيوم فوالا. هنايا لو بور هنايا ليزون مع هذا ليزون هنا وليزون هنا داكور. سيليسيوم وهذا البور. شوف معايا مزيان كيف ما قلت لكم هنا بقات لي تخو في البلاصه هذه بقات لي فيها تخو. منين غيجي شوف على تمبيراتور فاش الى رفعت درجه الحراره بيان سور قلت لكم كيوقع لي لاجيتاسيون ديال لي موليكول. يعني هذه باغ اكزومبل هاد ليزون فوازين غيوقع ليها لاجيتاسيون داكور. لاجيتاسيون موليكولار فاش غيوقع ليها لاجيتاسيون بحال هاد لا ليزون اللي كاين عندها ما بين سيليسيوم وسيليسيوم غادا تكاسر. لا ليزون سيليسيوم سيليسيوم غتكاسر. دونك فاش غتكاسر غيتليبرا لي واحد الالكترون. فاش غيتليبرا لي داك الالكترون غيمشي لهنايا للبلاصه ديال البور الدخول ديال البور باش يعمرها. وفاش غيعمر الدخول ديال البور غيولي بلاصتو الكترون. دونك إلا ولا بلاصتو الكترون غنستنتج بان هاد لاطوم ديال السيليسيوم قادره على انها دير ليزون مع لاطوم ديال البور. يعني اش اللي كان داكور. فوالا دونك هادي هي شنو كيبقى هي دونك تكاسر لي هاد ليزون غيتليبرا لي واحد الالكترون هنايا باش تبقى بلاصتو واحد الدخول. هاديك الدخول اللي عمرها غتجي لا ليزون فوازين حتى هي كذلك كوميتي غتكاسر. باش غتكاسر غيتليبرا لي واحد الدخول وهذاك الدخول غيتليبرا لي يمشي يعمر لي هاد الدخول اللي كاين هنا. يعني سيت سويت فهمتي كتبقى بحال العمليه كتبقى بحال حنا كناخذوا غير واحد العينه صغيره داكور. كناخذوا غير واحد العينه صغيره العمليه كتبقى يعني توت لا مار. المهم هذه هي سيمي كونديكتور تيب 1 تيب في كيف ما شفتوا معايا. دابا غنديرو بيان سور غندوبيو 10 على بيسونس 16 ندوبيو 10 على بيسونس 16 اتوم ديال البور par سنتيمتر كوب. يعني كل سنتيمتر كوب كنشدو كندير فيه 10 على بيسونس 16 فوالا. دونك هنايا الى لاحظتوا معايا الدراري هنايا عندي سميتو هنايا عندي البور كي اكسبتي ليا لي زيليكترون. دونك نكتبو هنا لو بور accepte les électrons دونك هو كيتسمى اكسبتور داكور. كيتسمى اكسبتور يعني بحال كيشد ليا بحال بغيت تقول انيون دونك كيتسمى انيون داكور. انيون وايون بيان سور ولكن انيون كاين انيون كاين كاتيون بيان سور. رمز لي بي ار موا حيت كياكسبتي ليا الكترون. يعني هنا الكترون كياتيري ليا الالكترون دو لا ليزون فوازين. يعني لا ليزون فوازين اللي هي اقرب ليزون للبور لاطوم ديال البور كتكاسا وكياتيري ليا هو الالكترون اللي غيجي منها داكور. فوالا هنايا فوالا هنايا دونك هادشي اللي كاين هنايا. هاد لا شارج بوزيتيف باغ لو بور راه شارج فيكس. دونك شارج فيكس ما كنعرفو حنا ان شارج فيكس ما كدوش ليا كورون داكور. دونك كوندوي با الكورون فوالا. دونك هادشي اللي كاين. دونك هنايا هادشي اللي كاين اوفيرت هادي على تمبيراتور اوردينير. La température ordinaire. Voilà. Voilà تشيكين. دونك دابا غندير واحد الروكابيلاتيف إلا بغيتو واحد الريزيمي داكور. غندير واحد الريزيمي donc résumé bien récapitulatif دابا غادي بحال هذاك الشيء غادي نلخصو. دونك هذاك الشيء اللي كنا شفنا غادي نلخصو بان السيمي كونديكتور تيب بي والسيمي كونديكتور تيب 1 مع واحد المهم هادشي كامل غادي نحاولوا نلخصو فواحد الشيما صغيره. شوف معايا مزيان شنو وقع. بالنسبه للسيمي كونديكتور تيب 1 اللي كنا شفنا في الاول اشنو كان عندي. كان عندي سيمي كونديكتور تيب 1 دوبي بار لارسوميك. كنا قلنا هادشي لارسوميك كو يعني كناخذ ديك سميتو كناخذ ديك لا ستركتور ديالي ديالها بحال هكا باغ اكزومبل كو كنا قلنا على لارسوميك هو واحد الدونور ديال لي زيليكترون. دونك كيعطينا حنايا لي زيليكترون داكور. يعني كنرمز لي بحال هكا بلس
tu vois cation, puisqu'il donne des électrons. يعني هنايا هاد السيميكوندكتور تيب ان اللي هو دوبي بار دي اتوم اللي قلنا بنتافالون عندها 5 الكترون بيريفيريك دو لا كوش دو فالونس. دونك هنا شنو عندي الدوبون هو لاتوميك فوالا هكا فوالا بليس فوالا هادشي بالنسبه للاتوميك. زيد خاصنا نزيدو شي حاجه اخرى كيف ما هادشي بيان سور راه فيه سيليسيون بيان سور. شوف معايا مزيان هنايا كنا قلنا في الاول كاع في الاول ديال ليكسبليكاسيون ديال الكور فاش كنا ديسكوتيو لو سيمي كوندكتور انترانسيك هذا لو سيمي كوندكتور اكسترانسيك. فاش ديسكوتينا لو سيمي كوندكتور انترانسيك شنو كنا قلنا الدراري؟ كنا قلنا بانه هاد على تمبيراتور امبيونت كيوقع لي واحد الكاس ما بين ليزون سيليسيون ما كيكونش عندي ديك الساعه لابور لا ارسونيك. دونك كيوقع لي واحد الكاس ما بين ليزون سيليسيون داكور. كنا قلنا في الاول راه قلت لي غالي واحد لي بورتور دو شارج موبيل او بيان واحد لي ترو لي زيليكترون تيرميك. دونك هذوك هما اللي مسؤولين على الكورون اللي كيدوز ليا في لاجون في السيمي كوندكتور. يعني في الاول في السيمي كوندكتور انترانسيك سميتو فاش كان كيوقع لي الكاس ما بين ليزون سيليسيون وكيبانوا لي دوك لي ترو تيرميك ولا لي زيليكترون تيرميك كانوا كيبانوا لي 10 على بويسونس 10 ترو اي 10 على بويسونس 10 الكترون. داكور فوالا. دونك هنا كيما كتعرفوا راه هذا هو الرمز بلس وهذا هو الرمز موان. داكور فوالا. دونك عندي واحد المينوريت دونك عندي واحد لي ترو لي ماجور لي زيليكترون تيرميك كاينين هنا. دونك عندنا ترو تيرميك بلس موان فوالا بلس موان فوالا. هذا كنسماو ترو تيرميك بورتور دي شارج موبيل كنسماو ترو بلس الكترون تيرميك. فوالا دونك ترو بلس الكترون تيرميك و بيان سير هذا هو لاكسوميك فوالا. دونك هذا هو السيمي كوندكتور تيب ان. دابا غنشوفو السيمي كوندكتور تيب بي. السيمي كوندكتور تيب بي كنا قلنا باننا كنضربيو بار البور داكور. دونك كنا كنقولوا بان البور ها هي دونك البور هو الدوبون داكور. يعني نستخدم دي زاتوم اللي هما تريبال اللي هو البور. البور كنا قلنا عليه بانه اكسيتور دونك اكسيتي لي واحد الالكترون داكور. وكنا قلنا نسيت انا غنرمزو ليه بحال هكا. دونك غنرمزو ليه بحال هكا داكور. دونك غناخذ واحد السيمي كوندكتور ديالي دونك واحد لا كريستال. دونك انا عندي moins dopé par le port, bien sûr. Moins. Et voilà. Et bien sûr, on a des porteurs de charge mobile à l'état normal. Donc, on a des trous et électrons thermiques. Voilà, trous et électrons thermiques. Voilà, هو السيمي كوندكتور تيب بي. فوالا هنا غندير واحد الغومارك الدراري باش نعرفو شنو غومارك تري امبورطون. هنا خليت شي مهم. remarque. هنا غنسولكم الدراري واحد السؤال. غنطرح على راسي انا واحد السؤال تري امبورطون. هنايا عندي سيمي كوندكتور تيب ان دوبي بار لاكسوميك كيف ما قلنا، ولكن عندي هنايا كيف ما كتشوفوا تخوي الكترون تيرميك داكور. ولكن حنايا بغينا شنو بغينا نعرفوا فينا هما لي ماجوريتير، يعني فينا هما لي بزاف وفينا هما لي شويه. حنا بغينا نعرفوا فينا هما لي ترو، واش لي زيليكترون ولا لي ترو هما لي ماجوريتير وفينا هما لي مينوريتير داكور. فوالا شوف معايا مزيان. كنا قلنا اننا كندروبيو 10 على بويسونس 10 بورتور دي شارج موبيل الكترون ياك، و 10 على بويسونس 10 ترو داكور.
فوالا. في ليطا نورمال كنا قلنا بانه فاش كتكسر لي ليزون سيليسيون كيظهر لي واحد 10 على بيسونس 10 الكترون تيرميك. داكور، 10 على بيسونس 10 بيان سور ترو تيرميك. دابا هنايا عندكم 10 على بيسونس 10 الكترون تيرميك، 10 على بيسونس 10 ترو تيرميك. دونك انا شوف معايا مزيان، عندي هنايا لارسونيك. قلنا لارسونيك هو واحد الدونور ديال لي زيليكترون، كيعطينا الدونور ديال كيعطينا واحد لي زيليكترون. كنا قلنا باننا كندوبيو 10 على بيسونس 16 اتوم د لارسونيك بار سنتيمتر كيوب. يعني الا ضفيت انا 10 على بيسونس 16 دونك كل اتوم ديال لارسونيك كتعطيني الكترون. يعني شحال يكليبيرا لي الالكترون؟ دونك يكليبيرا لي 10 على بيسونس 16 الكترون dans le mail, d'accord. Attention, alors la charge de l'arsenic, ça se filtre lorsque tu as un électron. ولكن فاش غتبقى لي فيترو الالكترون ما مسؤولاش على الكورون. داكشي علاش حنا ما كناخذوش اون كونسيديراسيون. داكور، كناخذوا الالكترون اللي كتعطينا. دونك عندي 10 16 الكترون و10 16 وبيان سور 10 16 الكترون تيرميك. يعني عندك 10 على بيسونس 10 الكترون تيرميك dans l'état normal plus 10 à la puissance 16 électrons dans dopage par l'arsenic. D'accord. يعني هذه غتقارنها مع من؟ غتقارنها مع لي ترو. عندي 10 على بيسونس 10 ترو تيرميك dans l'état normal ياك، وعندي صافي هادشي اللي كاين. كنا قلنا بان سميتو ما مسؤولاش على الكورون، دونك ما كناخذوش اون كونسيديراسيون ترو اللي كتبقى ليا في الارسونيك. يعني الا جيت تقارن هاد لا كونتيتي مع هاد لا كونتيتي ديالو تري ايليفي. دونك لي ماجوريتير هما لي زيليكترون و لي مينوريتير هما لي ترو. داكور، لي ماجوريتير هما لي زيليكترون و لي مينوريتير هما لي ترو. دونك السيمي كوندكتور تيب 1 بغيتو باغ اكزومبل نقدروا نديرو بحال هكا. دونك لي ماجوريتير ايكال لي زيليكترون و لي مينوريتير هما لي ترو. داكور. دابا ندوزو للسيمي كوندكتور تيب بي. السيمي كوندكتور تيب بي فوالا. شنو هما لي ماجوريتير وشنو هما لي مينوريتير؟ شوف معايا الدراري راه ساهل، غير تبعوا معايا دقه بدقه حنا ميتريزيو ان شاء الله هادشي. عندك هنايا السيمي كوندكتور تيب 1 كيف ما قلنا كندوبيو بالبور. داكور، اللي هي اتوم بريفال. دونك ندوبيو بالبور و ميم شوز عندي في ليطا نورمال عندي 10 على بيسونس 10 الكترون ترو تيرميك. دونك عندي 10 على بيسونس 10 ترو تيرميك. داكور، ترو على ليطا نورمال. هذه سميتو كنا قلنا بان ريسبونسابل على الكورون اللي كيدوز ليا في لا جونكسيون لو سيمي كوندكتور. هنا قلنا بان البور كيأكسبتي ليا لي زيليكترون. يعني الا اكسبتا ليا لي زيليكترون صافي دير كوا؟ غتبان ليا واحد ترو في لو سيمي كوندكتور في السيليسيوم، في لا ليزون سيليسيوم باش غتكسر غتبان لي واحد لاباري، يكون واحد لاباريسيون ديال واحد ترو. داكور، يكون واحد لاباريسيون ديال واحد ترو. دونك هذيك ترو شكون يعمرها؟ يعمرها الكترون من لا ليزون فوازين، و الكترون من لا ليزون فوازين تبقى في بلاصه واحد بحال بغيتي تقول واحد ترو اخرى. هذيك ترو اخرى يعمرها واحد الكترون اخر واحد لا ليزون اخرى، اي انسي سويت. يعني هذوك لي ترو بحال كيتحركوا. دونك الا كان صافي دير كوا، الا كانوا كيتحركوا يعني هما موبيل، يعني هما ريسبونسابل على الكره. ولكن الالكترون اللي كتعطي لي البور، الالكترون اللي كيعطي لي سميتو راه ماشي ريسبونسابل على الكره. راه عندي 10 على بيسونس 16 اتوم دو بور بار سنتيمتر كيوب، ولكن الالكترون اللي كتعطي لي البور ماشي ريسبونسابل على الكره باسكو هي شارج فيكس. داكور. حنا شفنا بانه شوف معايا بغا نبسط هادشي، شوف معايا مزيان. عندك هنايا سيليسيون البور فوالا سيليسيون انسي سويت. قلنا هنا ليزون هنايا عندك ترو. داكور، ملي غتجيب على تمبيراتور امبيون شنو غيوقع؟ تكسر ليا هاد الليزون والالكترون اللي كان هنا يمشي يعمر ليا هنا وتبقى في بلاصه ترو. غيوقع ليا واحد لاباريسيون ديال ترو. داكور، فوالا. دونك فاش غيوقع ليا واحد لاباريسيون ديال ترو، هاد ترو شكون يعمرها؟ غتكسر ليا هاد الليزون الالكترون باغ اكزومبل تكسر لي ليزون هنا، تكسر لي ليزون واحده اخرى سيليسيون. دونك الالكترون اللي كاين هنا غيمشي يعمر هاد ترو باش تبقى في بلاصه ترو، اي انسي سويت. تبقى هذا دونك يوقع لي واحد، عندي واحد الطراجي ديال واحد، يعني عندي واحد السيركيلاسيون ديال لي ترو. داكور، انا كندوبي ب 10 على بيسونس 16 اتوم ديال بور بار سنتيمتر كيوب. دونك تكون عندي 10 على بيسونس 16
trou par centimètre. Voilà. Voilà. إذا عندي 10 à la puissance 10 trou à l'état normal و 10 à la puissance 16 trou mobile créé par le dopage. Donc شوف معايا مزيان هادشي غتقابلني 10 à la puissance 10 électron في l'état normal باسكو هنا الالكترون اللي كتعطي لي ديال الكره قلنا ماشي ريسبونسابل على الكولون باسكو هو شارج فيكس. دونك هنايا غتكون عندي لي ماجوريتير هما لي ترو باسكو هادي لا كومباريتيها باغ اكزومبل كومباريتيها مع 10 à la puissance 10 électron thermique créé par la température à l'état normal. Donc là, il y a quelque chose de très grand de 10 à la puissance 10. Donc on a dit majoritaire, les trous, ou les minoritaires, ou les électrons. Voilà. Voilà, donc il est écrit, c'est écrit. Les positifs. فوالا دراري دونك كانت هذه هي الحلقه ديال اليوم. دونك شفنا كيفاش شفتوا معايا شفنا السيمي كونديكتور تيب بي و تيب ان. دونك هادشي ما هي راه نخدموا بها ان شاء الله الشيما اللي درنا دابا. دونك هادشي مهم بزاف ضروري خصو يكون معروف ضروري سينو راه ما تقدرش تكمل هاد السيمي كونديكتور. دونك صافي حتى الحلقه الجايه ان شاء الله وغنحاولوا نكملوا الكور ديالنا. استودعكم ما تنساوش لي واحد لايك وابوني وبارطاجي الفيديو مع صحابك باش يستافدوا جميعا. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه ونشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله.